بس أمي طلعت بتحبك قوي يا هند. وانا كمان بحبها قوي قوي والله العظيم، وروحي فيها بس الله يقطعه قردن. ولا همك منه، انت عارفه انت قدها وقدود، تقدري تشيلي نفسك وتشيلي امك وما تتحوجيش لاجدها راجل. انت شايفاني هو انا وفاطمه. ايوه بس يعني ده اخويا يعني واجب عليه انه. سيبك منه، انت طبعا عارفه ان انا عايزه مصلحتك. انا عايزاكي تشتغلي معايا شغلانه كده نكسب من وراها فلوس كتير. شغلانه جديده؟ ايدي على ايدك. بصي يا ستي، انا اعرف ناس معهم فلوس كتير قوي، الناس دي لو انا وانتي ساعدنا بعض وحطينا ايدينا في ايد بعض نكسب من وراهم ذهب. بس هم عايزيننا نروح لهم البيت. ايوه يعني هروح البيت انضف وكده، انا بعرف انضف كويس قوي والله العظيم يا ابله، هشرفك. بس انا يعني يا ابله بحب الشغلانه معاكي قوي، بحب السكه يا دي. يا هند ايه تنضفي ايه يا حبيبتي؟ فتحي مخك كده ما يبقاش دلم. حاضر. دي رجاله عايزه حريم. ازاي يعني؟ رجاله عايزه حريم ليلى وخلاص، وكل عن طريقي وبمعرفتي يعني. تطمني. هو اللي انت بتقوليه ده؟ اللي انا بقوله يا هند، انا بص على مصلحتك وانك تمسكي قرش كويس. عايزين نشتغل بفلوس حرام؟ انا هروح الم هدومي وارجع على فرشه امي. شوف البت اللي ما تمرش فيها يا بت. يا بت ده انت عشتي يومين ما عشتيهمش في حياتك كلها، بتاكلي احسن اكل وبتشربي احسن شرب وبتشتري كل اللي نفسك فيه. هو انت فاكره ان انا هيخس عليا حاجه؟ لا يا حبيبتي، انا زي ما انا. مش كفايه ان انا تويتك واكلتك وشربتك ودريت عليكي فضحتك؟ فضحت ايه؟ وانا بنت مش لسه جايباكي من شقه راجل غريب؟ ولولا ستر ربنا كنت اتفضحتي. يعني عليكي يا ام مردم. لا يا حبيبتي، انا واثقه في نفسي قوي. الدور والباقي بقى الحركه كلها بتلسن عليها. وطالما الحركه كلها بتلسن عليا، قاعد عندي في بيتي بتعملي ايه وبتشتغلي معايا؟ هببعت لك كده على التليفون شوية صور تتمزجي فيهم. يا نسبتي يا نسبتي يا نسبتي يا نسبتي، انت عايزة تغطيني بتاعي. الله يخرب بيتك يا شيخ، الله يخرب بيتك. ماشي يا هند، مقبولة منك. ماشي، ما انت اصلك بنت مش وش ناعمة. ابقى وريني بقى ما نروح مستشفى عند امك ووريها صور وانتي في حضن الراجل هتعملي ايه. لا ووريها الصور ليه؟ ما انا ممكن اجيب الراجل يشهد عليكي. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي، حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. لا هيتم فتحي. هاتي يا بت. هاتي فلوسي. فلوسي يا امو فلوس؟ هو انت حبك حاجه يا بت؟ دي صدقه كنت بديها لك انت وامك، والصدقه خلصت. يلا شوفي سكتك. يلا ابعدي كده، غوري في داهيه. يلا داهيه تاخدك بت وش فقر. لا داهيه تاخدها ايه، دي لسه هيجي منها خير كتير. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.